نقطة أثاروا انتباهي لها الزملاء. لما الطفل نديروا له لايغوسول هذاك ويكون ربما يعاني من أشياء أخرى في الجهاز التنفسي تاعو، ربما حاجات عنده نغانة ولا عنده حاجات تجيني، نعم. هل العلاج تاع التنفس هذاك راح يروح له مباشرة وراح في حاجة تأثر عليه؟ بيان سور حنا على بالك شغل كي نديروا فحص شامل بيان سور. دروك هذا ولا عنده لا برونكوليت وتقول لك مثلا عنده ان غونفلامون يفو يتغلق. نعم. حنا لازم نعرفوا حاجه باللي الطفل حديث الولاده ولا الرضيع عنده اون ريسبيراسيون نازال، ما يعرفش يتنفس بفمه. فمو نيفو برك. بنيفو برك. حنا الكبار كي نفنا يتغلق نفتحوا فمنا يعني باش نكومبونسيو هذاك المشكل تاع النيف اللي مغلوق. الرضيع ما يعرفش يدير هذه الحاجه، دونك ولا تغلق نيفو ما يقدرش يتنفس بفمه وما يقدرش يرضع. فما بالك لو يكون مغلوق نيفو؟ هنا اللي ندخلوا في مرحله العلاج اللي عندها اهميه بالغه. لا برونكيوليت سي ان تريتمون سيمبتوماتيك، يعني كل حاجه نداويوها وحدها. عرض بعرض. عرض بعرض. من اكبر الامور اللي لازم نوقف عليهم سي لا ديزوبستركسيون نازال، يعني تنظيف الانف بصفه مستمره دوريه. نقدر نقول لك كل زوج سوايع. الانف عنده اهميه كبيره ديجا من الاول قبل ما يهبط له فيروس. لو كان نقيو مليح النف حنحيوه من الانف قبل ما يهبط للمجال التنفسيه السفليه. ومن بعد نزيدوا حاجه واحده اخرى، حنا عندنا السعال في البرونكيوليت. من بين الامور اللي يسببوا السعال هما سيلان الانف، باسكو عندنا الافرازات يروحوا من اللور. كي نقولوا يروحوا من اللور رايحين كما حنا نقولوا يبروفوكيو النهايات العصبيه تاع الجهاز التنفسي. نعم. رده الفعل حتكون سعال. أوكي. عندي سؤال اخر ربما نختموا به هذه الجلسه ديالنا واستفدنا كثير منك حتى الزملاء. شوفي راهم كامل هاك معك لانه طريقتك في شرح الموضوع رائعه جدا. دكتوره كيهانه جموح، قلنا منذ قليل انه لما يكون مصاب الطفل بهذا الشيء استعجال مباشره. نعم. ماذا لو كانت ربما استعجالات بعيده علينا؟ هل في حاجات ربما اوليه نقدروا نديروها حتى نخفوا عليهم ما نلحقوش ربما الاعراض الاخرى؟ الحاجه الاولى لا ديزوبستركسيون نازال. الحاجه الثانيه كي يكون الطفل ينهج بزاف نيفيتيو نعطيلو يرضع باغ اكزومبل، باسكو يقدر يدير لنا اون فوس روت. اوكي. يزيد يعيا باسكو حنايا ولا لحق لهذه المرحله تاع العياء تاع ليبويزمون ديريكتومون سي لا ريانيماسيون. يعني ميم لاليمونطاسيون تاعو راح تكون فينوس، راح تكون في الدم، ما نقدروش نوكلوه. ثم يقدر يدير لك اون فوس روت تزيد تعييه. كاينه حاجه جد مهمه لازم نيفيتيو هذوك لي تيزان، نيفيتيو هذاك تاع اللي يروح يفطروا عند العجايز مرنويات ويديروا لهم واحد المواد كارثيه. يعني سما لازم يروحوا عند مختص. ما هذوك صديق ما نمدوش نيمبورت كوا حاجه. التطبيب الذاتي ولا لوطو ميديكاسيون تاع على نيمبورت كيل شوز يروحوا عند لو فارماسيان يشريو دواء بدون استشاره الطبيب. نعم. ولا الكارثه الكبيره اللي انا فيها سي لي زونتيتوسيف، يعني الادويه ضد السعال. لازم نعرفوا حاجه بالادويه ضد السعال كونتر انديكي شي لونفون دو موين دو 5 ans. سوا لي زونتيتوسيف يعني كي يكون سعال جاف ما لازمش نحبسوا له السعال باسكو سي موين دو ديفونس، ولا لي ميكوليتيك ولا هذوك اللي يقول لك باش يخرج له لي كلاغ. لازم نعرفوا باللي الطفل اللي قل من 5 سنوات ما يعرفش يخرج لي كلاغ. دونك كي يروح يزيد يجيب له هذاك الدواء راح يزيد يعمروا بالبولغوم هذاك اللي يزيد يغمو تاع الصح. لوطو ميديكاسيون كونتر انديكي. الانتيبيوتيك المضادات الحيويه ما عندهم حتى دور في لابرونكيوليت غير في حاله واحده ولا عندنا اون سور انفيكسيون بكتيريان. حنا على بالنا ولا كان لي كلاغ كي ينطموا بزاف التراكم تاعهم راح يقدر يمد لنا تعفن. في حاله التعفن اللي نمدوا مضاد حيوي والطبيب وحده هو اللي يعرف وقتاش يتمد.